السلام عليكم. اليوم جبت لكم هذه الفيرما هذه اللي تتوفر فيها بعض الشروط ديال الهمزه. ما غاديش نقول تتوفر فيها، حيت هذيك الهمزة ديال 100% همزه هوته، هذاك الزمان سالا، ولاني تتاخذ احسن ما كاين في احسن موقع، في احسن بلاصة فيها تربه وفيها ماء واحسن ثمن. يعني ملي تيكونوا مجموعين في حال تقول راه كاينه واحد الفرصة ولا واحد الهمزة ولا واحد المقومات ديال واحد الاستثمار رابح. هاد الفيرما هادي المساحة ديالها 6 هكتار و 3000 متر، 6 هكتار و 3000 متر، مجهزة من الاول من الباب ديالها حتى الاخر ديالها، مجهزة بال goutte à goutte، يعني الضوء ديال الدولة كاين. فيرما قريبه من سيدي علال البحراوي ب 12 كيلومتر، فيها موقع اللي نقولوا عليه استراتيجي، انه قريب من الطريق الوطنيه. الفيرما كاين 3 كيلومتر الطريق الوطنية بالضبط من موغان. جات في الطريق الوطنية رقم 6 الرابطة بين الرباط وتيفلت، يعني من اوتيل موغان ولا من village موغان ليها كاين 3 ديال الكيلومتر. هذا هو الموقع ديالها، حتى من الرباط قريبه ليها 42 كيلومتر، وقريبه للحي الصناعي ديال عين جوهره. بالنسبة للتربه، تربه رمليه خصبه. تحتوي هاد الفيرما على 8000 شجرة الزيتون، العمر ديالها عام، سنة واحده، وفيها 100 ديال الشجر ديال الرمان، وكاين اشجار متنوعه. بالنسبة للتجهيزات، كاين هاد المكازا اللي تتشوفوا قدامكم، مكازا ديال التخزين. وكاين واحد الكوري، هو ثلاثة د الكواره، جوج مغطيين وواحد عريان. عريان نقولوا عريان، نقولوا ما مغطيش. بالنسبة للمساحه ديالهم من 700 حتى 8 ديال المترو. كاين ال château، كاين ثلاثة ديال الابار sonda، واحد تقليديين، bassin الطول ديالو 25 على 30 مترو. هو ال point fort هنايا هو الماء، انه اساس ديال اي investissement agricole هو الماء. كاين البوكسات ديال الخيل، كاين الطاقة الشمسيه. هاد البوكسات كاينين كبارين وزوينين. وكاين هاد ال cane corso، ها هو. عزازين عندي الكلاب، surtout ال dogue argentin. cane corso تا هو ماركة زويونه، راس زويون. وكون كان الخيل كون درنا ليه هذوك الاغاني sentimentales ديال الشاب حسني ديال وين العمر وين، وين الزين وين، يا وين العمر وين، قالك يا وين يا وين، ما نويت انا ننساك. وين الزين وين، يا مصاحبني وين. بسم الله تبارك الله اللهم بارك. هذا هو الكوري، اللهم بارك، تبارك الله تبارك الله اللهم بارك. الكواره والفيرما مجهزة بالكاميرات ديال المراقبة. بالنسبة للمساحه ديال الكواره 700 حتى 800 متر بلا الكراج ديال التخزين. كاينين جوج ديال المنازل زوينين، فيهم منزل فيه جوج ديال الغرف وصالون وحمام، ومنزل اخر فيه جوج ديال الغرف وحمام، وواحد المنزل اخر semi-fini باقي ما كملش في البني. هو كما قلت يعني كاين des points forts في الفيرما وفي l'investissement، واهم حاجة من بعد المساحة والثمن والموقع الماء. الماء شي حاجة مهمة. كاينين هاد ال bassin راه الطول ديالو راه 25 متر على 30 متر، والغرق ديالو 5 ديال المتر. وكاين بير العمق ديالو 136، وبير اخر sonda هذا بعمق ديالو 170، وبير sonda العمق ديالو 125 متر. وكاين بير تقليدي. كاين جوج طاقات شمسية على هاد المنطقة هادي. الثمن ديال القطار ديال 120 مليون ابتداء، 120 مليون سنتيم من القطار. الثمن المحدد لهاد الفيرما هادي هو 100 مليون سنتيم من القطار. كاين 6 ديال القطار و 3000 متر. المجموع ديال هاد الفيرما باش تتباع هي 630 مليون سنتيم. الثمن زوين مقارنة مع المنطقة. كاين في بلايص اخرين ما كتر وكاين ما قل، ولكن في هاد البلاصة هادي الثمن تيبدا ب 120 مليون مثلا. في الدخلة ديال سيدي علال البحراوي على اليمين، واصل القطار à partir من 250 مليون حتى 300 مليون القطار الواحد. وفي طريق سيدي بوخلخال بادي من 230 240 مليون القطار واحد، وكاين في شي بلايص اللي داير القطار 70 و50. والمزيد من المعلومات، سواء بغيتي تبيع ولا بغيتي تشري، اتصل بيا 06 61 71 78 72. الله يسهل على الجميع. السلام عليكم.